ضربة ورا ضربة. مسكين عبد المجيد تبون أسعر الزغبي وصبح مجنون. هاد المغرب اخرج له القرون، كل نهار نازل عليه ضربة. هو البارح البريكس قال له نون، وسنادو زلقوا بدهنة الصابون، قال له ما في يدك لا همة ولا شؤون، المعقول ما يعرف صحبه. ايوا حتى جمو وعشيرو ماكرون نسات دارع وتبطبط على القيطون، خلاه الزغبي معلق مرهون، قال له ما كاينه زيارة دابا. وضربت اليوم اخلاته مصدوم، شوها شافتها شلا عيون. تنظيم افريقيا في يد المروك اليوم، وحنا مازال ندبزو على العدس واللوبيه. اعطاها غير الزفوط با تبون، غيصفي 1,3 مليار في النهار، والماء غيكون مضمون. عبد خرج العينين ودافع عجبها، غينشف البحر وما يبقى عوم، والحوت يتحول لجراد غالي السوق، غيعوض هبيرة الحمير من اللحوم، والحريق غيولي كل رعية. الله يسمح لنا منك يا با تبون، تتفوج علينا كل الضيوف، نقص غير من التنفيحة والمعجون، ورد البال من شنقريحة لا يعطيك طريحة، ورد البال من شنقريحة لا يعطيك طريحة.